حبس سيد علي. خليني نشطح يا حلات. سيد علي قلت لك حبس. خليه يشطح، خليه يبرد قلبه، من حقه، اليوم عرسه. وانتم علاش حبستوا؟ انتوما كملوا، راكم جايبينها. وقيلا ما جيش في وقتي. سامحوني. واش العجوز، كملي غني، علاش حبستي؟ صوتك كنت نسمع فيه من برا، قرجومتك حركتيها. انت ماشي وصيتك كي تصرع في الحومه؟ قولي لي العجوز. ولا غير نسيت يا وليدي، راحت كامل من بالي، وقيلا جاني مرض النسيان. بصح انا ما نسيتيش، حفظته كلمة بكلمه. وانت يا حبيبه كملي زغرتي، تحبي تزغريد ولا ما فرحتيش كي شتيني؟ لا لا، أنا ميتة بالفرحة. يا تبحبحت، شتو الماء بارد واش يدير. على سلامتك اللاز، وقتاش خرجت؟ صباح la crasse قاشتني. ربيعه، ها والله خرج صباح، حكماتو la crasse. على بالي سمعتو. سامعني خويا سيدي علي، ما باركتلكش والبركة عليك. الله يسلمك، العقوبة لك. وانا مازال شويه، لازمني نعاود حساباتي من دار وجديد، parce que اللي كنت ناويها خويا سيدي علي خدعتني وما خرجتش les hommes وبدلتني، وليت غير اكثر خويا سيدي علي. ما قادرش العشره. هادي هدي هادي. صح، ماشي هدا خويا اللاز. لاز حبس الشرات تاوعك، انا حافظاتك، نعرفك bien وراك حاب توصل. شابه، تما فهمتي بلي الهضرة على جاري والمعنى عليك. ما نجيك من الاخر، هذا هو اللي بدلتيني به، لقيتي غير هذا تبدليني به. هو بالذات راجل ونص. ها واش قال لك؟ نقعد نستناك حياتي كامل، انت توصل les vacances المؤسسة وانا نقعد مقابله الجلالي. و s'il te plaît، هذا راك تهضر عليه يسموه mon mari، راجل ونص لقاه في كتافي، ماشي كيما انت يا وليد قرميه، فهمت؟ فهمت بنت الجلالي، فهمتك مليح. انت اليوم راكي في العلالي، صار دي بالك برك يتكسر بك العرف، طيحي من الشجرة وتندمي. يسود حلايسك، قال لك نندم. كيما تقول انت passé passé وانت نحيتك من راسي. انا غدو يسموني mariage، من ال cortège للصاله ال voyage de noces. سيدو عطيني ال programme. نبداوها بالترك ومن بعد نطلعوا la Thaïlande ومن بعد نعاودوا نهبطوا لماليزي، والى حلات نعاودوا نطلعوا لاسبانيا. اسيستيني على اسبانيا، نموت على برشلونه. اسمح لنا اللاز، وباش تعرف بلي ربيعة تاع عشرة، الحلوة نتاعك نبعثها لك مع يما قرميه، هذا واش تسني. هكذا تما طيحتي لي علامي قدام الناس كامل. فشوفي انا نقول لك حاجة. ما عندك ما تقول، علامك انا طلعتو لك، طلعتو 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 حتى في ال retard. ايا تربح.